خير بطلتك القمرة جات وهنتك نجمات تهلل انزلوا يشاركونا فرحتك الليلة غير بطلتك القمرة جات وهنتك نجمات تهلل انزلوا يشاركونا فرحتك أيد قمر والله ظلمك ما يشبهك أحد سواك أيد قمر ما يشبهك حتى القمر ما يقتنع لو احلفوا انه اخوك طلتك نجمة تهلل انسلوا يشاركونا فرحتك. انا اتمنى انه للاخ يحيى انه يقضي حياه سعيده باذن الله. اتمنى له التوفيق والله يوفق اخونا يحيى واسال الله العلي العظيم أن يوفق في الدنيا والآخرة حياة دائمة بالسعادة. صراحة فخر وأخ لنا والله يتمم له إن شاء الله على خير. والله تمنيات له بكل التوفيق والتقدير يا حبيبي. إحنا زملاء يحيى الجوهري جينا مباركين ومهنيين. أنا وزملائك جينا ومعنا مدة أن هي كثيرة تستاهلها وأن هي قليلة يدمحها العز والغلا اللي بيننا وبينك. تفضل هذه من أخوياك وأنا مجرد أنه قدموني. الله يحفظك. من هبت
اقول لهم الف مبروك ان شاء الله ويسعد ايامه، والله يرزقه بالذريه الصالحه ويبارك له في عمره وفي حلاله وماله وزوجته ان شاء الله. طبعا يحيى انا اعتبره بمثابه الابن، هو ابن عمي بمثابه ابني الصغير، ونسال الله له التوفيق وربنا ان شاء الله يبارك له ويرزقهم الذريه الصالحه ان شاء الله ويبعدهم عن الحساد، ونشوفه ان شاء الله باذن الله يفرح بابنائه بحول الله تعالى. اول شيء نقول بارك الله لهم وعليهم وجمع بينهما في خير. احنا نتمنى انه للاخ يحيى انه يقضي حياه سعيده باذن الله، وامامه الان تكوين اسره، نسال الله سبحانه وتعالى ان يدله الدلاله الصحيحه، ونسال الله سبحانه وتعالى ان نحضر افراح ابنائه باذن الله وهم في اتم الصحه والعافيه. اولا نقول للعريس كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، واسال الله العلي العظيم ان يوفق في الدنيا والاخره ويسعد سعاده الدارين والعقبه ان شاء الله للباقين. في جلسته يهدينا ضو شيخ ويراقب لشيوخ، اتمنى له التوفيق والله يوفق اخونا يحيى بزواجه هذا، والله يسعده ويطول في عمره ان شاء الله. الف الف مبروك اخونا يحيى، وعسى يجعلها حياه دائمه بالسعاده، والله يرزقك بالذريه الصالحه، والسلام عليكم. اول شيء الف الف مبروك اخوي يحيى، والله يبني بيته صراحه فخر واخ لنا، والله يتمم له ان شاء الله على خير ويستاهل كل خير حقيقه، والله يوفق ان شاء الله في حياته. الف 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 مبروك. الف مبروك واتمنى له حياه سعيده، والله يبني بيته. شلون فل الجدايل وكيف ابتسم وجه القمر في نداره، وشوف العطور شلون سالت رسايل تهدي لربات القلوب العذاره، شوف الفرح وشلون فل الجدايل وكيف ابتسم وجه القمر في نداره، شوف العطور شلون سالت رسايل تهدي لربات شيء. بسم الله الرحمن الرحيم، نبارك لأخونا يحيى، والله يجعل له حياة سعيدة يا رب ويرزقه بالذرية الصالحة. ألف ألف مبروك للعريس، الله يتمم له على خير يا رب ويكون يعيش حياة سعيدة إن شاء الله، وفرحة فرحتنا كلنا يحيى، ونرجع نقول ألف ألف مبروك ليحيى. والله تمنيت له بكل التوفيق والتقدير يا حبيبي، الله يسعده حياة زوجية سعيدة حبيبي. والله ألف مبروك لأخويا يحيى، واتمنى له كل خير وإن شاء الله يبدأ حياة سعيدة وجديدة.
سهرة والحلم دايم لذته في انتظارة وللفرح لون وللمشاعر مشاعر تعانقت حب وحنين وأمرة للحلم ليل وللأمان سهرة والحلم دايم لذته في انتظارة والفرح لون وللمشاعر مشاعر تعانقت حب وحنين وأمرة والشوق زف من القلوب من القلوب التهاني ابن البيت ان شاء الله الذي الطاع ان شاء الله نقول عقبالك ان شاء الله يا رب قريب ان شاء الله اول شيء نقول بارك الله له وبارك عليه وجمع بينهم في خير اتمنى له حياه سعيده باذن الله تعالى والله يوفقه ويسعده ان شاء الله بارك للعريس والف الف الف مبروك يا يحيى والله يتمم لك على خير وان شاء الله نشوف اولادك وبناتك ان شاء الله وييسر لك امور الزواج كلها يا رب اول شيء نبارك له الله يوفقه ان شاء الله في حياته يحيى رجال يستاهل وأسأل الله العظيم أن يبارك له ويتمم عليه على خير إن شاء الله والعقبة بإذن الله لجميع العزاب مرحبا باللي لفانا بعد طول الغياب مرحبا وحلين في محفل الليلة يزين باركوا ليحيى عسى فاله ينول ويجاب وارحبوا يا أهل المعزة قريبين وبعيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله مساءكم بكل خير احنا زملاء يحيى الجوهري جينا مباركين ومهنئين ونقول بارك الله لهما وعليهما وجمع بينهما في خير انا وزملائك جينا ومعنا مدة ان هي كثيرة تستاهلها وان هي قليلة يدمحها العز والغلا اللي بيننا وبينك تفضل هذه من اخوياك وانا مجرد انه قدموني الله يحفظك مرحبا بالليل فانا بعد طول الغياب مرحبا واهلين في محفل الليلة يزيد فقط باركوا ليحيى عسى فاله ينول ويجاب 053 وارحبوا يا اهل المعزة قريبين وبعيد 476 5 مرحبا بالليل فانا بعد طول الغياب مرحبا واهلين في محفل الليلة يزيد مرحبا بالليل فانا بعد طول الغياب مرحبا واهلين في محفل الليلة يزيد باركوا ليحيى عسى فاله ينول ويجاب وارحبوا يا اهل المعزة قريبين وبعيد اجهني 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 وافخر بعزة تطاول السحاب الشجاعة والكرامة وتاريخ يعيد مرحبا بالليل فانا بعد طول الغياب مرحبا واهلين في محفل الليلة يزيد عادي مجد والجهنة لها الفعل المجاب قوم شدة الثقايل وضربة الحديد عادي مجد والجهنة لها الفعل المجاب قوم شدة الثقايل وضربة الحديد قوم شدة كاسب للطيب والخير في طبعه يسيد كاسب للطيب والخير في طبعه يسيد جابر الليلة عز وحكمه صواب كاسب للطيب والخير في طبعه يسيد مرحبا بالليل فانا بعد طول الغياب مرحبا واهلين في محفل الليل
أباه وبارك وأكيد. مرحبا بالليل فانا مع طول الغياب، مرحبا وهلين في ما أحفل الليل يزيد، مرحبا وهلين في ما أحفل الليل يزيد. يحيى ألف ألف مبروك هذه الليلة السعيدة والأمسية المباركة. أول شيء إيش تحب تقول لضيوفك اللي شرفوك بهذه الليلة وجوك من كل مكان؟ والله أحب أقول بيض الله وجيههم ويعطيهم ألف عافية، ما قصروا بإذن الله، رد لهم في أفراحهم بإذن الله، والله يجزاهم ألف خير، الله يجزاهم ألف خير، الله يبارك فيهم. الوالدة لازم توجه لها رسالة، الوالدة اليوم فرحانة أكثر منك، الوالدة اللي ربت وتعبت وكبرت، فهي أكثر واحدة شايفاك اليوم فهذا المكان وهي جدا سعيده، ايش تحب تقول له؟ والله الوالده احنا في غنى عن انه نعرفها، احنا في غنى عن ما انه فيها حقها لو ايش ما نسوي. الله يعطيها الف عافيه وباذن الله تشوف احفادها باذن الله وعلى خير باذن الله، والله يعطيها الف عافيه، لولاها انا ماني واقف في هذا المكان. اي والله العظيم، الله يجزاها الخير. الله يعطيك العافيه، الرساله الاخيره. ايش تحب تقول للانسانه اللي اخترتها تكون شريكه حياتك؟ وبايش توعدها؟ الله يخليك لي يا رب ولا يحرمني منك، وعساك تكوني لي دائما ان شاء الله ذخر وفخر لي وتاج على راسي باذن الله، وتكوني صاينه عيالي باذن الله، الله يجزاك الف خير. Thank you.
الله.